الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. فهذه الحلقة السادسة في الرقية، الدرس السادس في الرقية، وكنا نتحدث عن الشرك، وقلت لكم إن عند المسلمين 5 أنواع من الشرك يعتقد من يفعلها أنها من الإسلام وليست من الإسلام. فالأول هو القرابين للجن، والثاني استعمال أسماء الجن، والثالث هو الخواتم والعقد للحظ والحفاظة، والرابع هو التمائم التي يربطها الإنسان في جسمه أو يجعلها في البيت أو يعلقها، أعاذنا الله تبارك وتعالى. والخامس هو الذهاب إلى قبور الأولياء وطلب ودعاؤهم، وبينما الذي مات لا ينفعك بشيء، انتهى عمله، انقطع عمله، والناس يذهبون إليهم لطلب الشفاء وطلب الأولاد وطلب المنافع التي لا يقدر عليها الحي، أن ذلك الولي إن كان ولي ولو كان حيا لا يقدر أن يفعل هذه الأمور، لا يفعلها إلا الله تبارك وتعالى. فإخواني، هذا الشرك واضح، ولكن مع الأسف في كل مكان لما نزور هذه القبور، ونحن لا نزورها للبركة أو للتقرب إلى الله تبارك وتعالى، بل حتى نمسك الجن الشياطين الذين هناك ليسلموا وليبطل هذا الشرك، فتجد الناس يتوسلونهم ويطلبون قضاء حوائجهم من هؤلاء الشيوخ، والعياذ بالله، كأنهم أصنام، كأنهم يعبدون الأصنام. فإخواني، هذا أمر واضح، ولكن فيه أمر ثاني معه، وهو التبرك بقبور الأولياء. وأقول لكم هذا لأن في تونس عندنا والله لا أدري كيف، في كل قرية في كل حارة تجد قبر ولي، وأنا لم أرى الأولياء أحياء في حياتي في تونس، لم أرى أن تونس مملوءة بالأولياء. فلا أدري هذه القبور كلها كيف أتت، من أين جاءت. وتجربتنا في الرقية، أي قبر مشهور ويمشي إليه الناس، لما نمشي ونأخذ الجن فيقولون أنه كان ساحر وأنه كان يتعامل مع الجن. فهؤلاء الجن الذين يتعامل معهم يحدثون له كرامات تظهر للناس وهي من أفعال الجن، يجعلونه مشهورا. ليس أن لا يوجد عند المسلمين أولياء، ولكن كل القبور الذين زرتهم والذين هم مشهورون بأوليائهم وببركاتهم فكلهم شيطانيون. كل الذين زرتهم أحضرنا الجن. على كل حال، الجن ليس دليل، ولكن الكرامة كذلك ليست دليل على الولاية، ولكن هذه الكرامات مفرطة، لأن حتى الصحابة رضي الله عنهم لم تكن لهم كرامات مستمرة، أكثر حياتهم اجتهاد وتعب وصبر وتحمل، ومرات يأتي النصر من الله، يمشون على الماء، أو يأتيهم الطعام من حيث لا يحتسب، أو تأتيهم نصرة الريح أو غير ذلك، ولكن أكثر الوقت هو الصبر وتحمل، وماتوا في سبيل الله وجرحوا وكل هذا. أما الإنسان يمشي مع الكرامات بصفة مستمرة فلم نرى هذا عند الصحابة. ففي تونس أتحدث عما أعلم، فبعض الناس يقول لي هو يذهب إلى قبر الولي، لا يسأل الولي، فقط يذهب حتى يقرأ الفاتحة على الولي ويطلب من الله أن يقضي حاجته.
قراءة الفاتحة للولي يعني تقرأ الفاتحة وتهدي له الحسنات، يعني شيء جائز، وتطلب من الله أن يقضي حاجتك، طبعا يعني هذا شيء جائز، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ولكن لماذا تذهب إلى قبر الولي أو ما يشتهر أنه ولي حتى تقوم بهذه الأعمال؟ دعاؤك في بيتك وعند القبر ليس بينهما فرق، ليس بينهما فرق. الفرق في الدعاء أن إما تذهب إلى مكة يعني إلى المسجد الحرام أو مسجد النبوي في المدينة أو البيت المقدس. في هذه الأماكن الأعمال الحسنات تضاعف، الحسنة ب100,000 في مكة وب1000 في المدينة وب500 في بيت المقدس. أما ما عدا هذه الأماكن فحسناتك هي نفسها. تصلي تدعو الله تبارك وتعالى في بيتك أو في أي مكان أو في المسجد العادي أو عند القبر هو نفس الدعاء. فإذا لماذا تذهب إلى القبر؟ ثم يعني هذا الذي يقول لي أنه يقرأ الفاتحة للولي، فأنا لا أفهم هذا الكلام. الولي إنسان صالح كان له كرامات، الله تعالى تقبله في الدنيا وبشره بالقبول وجعله آية للناس، فأنت أحوج إلى الحسنات منه، فلماذا تهدي له حسناتك؟ يعني أولى أن تعطي هذه الحسنات لأبيك وأمك وأقاربك ومن تعرف من العصاة الذين يحتاجون أن يغاثوا. أما هذا الذي عمل الخير ونجح ورضي الله عنه قبل وفاته وترك من أعمال الخير ما يجري له بالحسنات إلى يوم القيامة، يعني ماذا يعني تقرأ الفاتحة له وتعطيه الحسنات؟ يعني ما معنى هذا؟ ثم يعني تطلب حاجتك، يعني فقلت له ذهابك هناك لاعتقادك ببركة ذلك المكان وفائدة ذلك المكان. هذا هو المشكل، لأن ليس في الإسلام بركة وفائدة لهذا المكان، لهذه القبور لا يوجد. وإن كان قبر النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كان قبر النبي صلى الله عليه وسلم، ولا تغضبوا عليه، ليس في الإسلام دليل على فضل قبر النبي صلى الله عليه وسلم. وانظروا إلى يعني هذا الحديث الذي ذكرت لكم في الشرك، الذي يقول يملي خامك سليمة أصحاب الكهف وكلبهم قطمير. أخبرتكم أني درست هذا الموضوع، وأن هذا الحديث موضوع مكذوب، والذي وضعه الذي كذب وافترى هذا الحديث اسمه محمد ابن النعمان ابن شبل. هذا واضع الحديث، هذا الكذاب الذي صنع هذا الحديث، حديث أصحاب الكهف يملي خامك سليمة كشفوطت وكلبهم قطمير. وهذا الإنسان ليس راوي حديث، ولكن جده كان راوي، جده النعمان بن شبل، وهو محمد ابن النعمان ابن شبل. جده كان روى بعض الأحاديث، يعني راوي صغير، يعني على كل حال عمل عظيم أن يروي بعض الأحاديث، ولكنه عنده عدة أحاديث معدودة فقط. وهذا حفيده يقول قال أبي قال جدي. يعني انظروا، يعني هذا الكلام لا يستطيع أن يثبته أحد. الذي يقول لك أبي قال لي، فتقول هل لك شاهد بينه وبين أبيه، وأن أباه جده يعني أبوه الذي أخبره. وكيف هذا الحديث عن أبيك عن جدك ولم يسمعه أحد غيرك؟ وهذا جدك راوي الحديث لم يحكي هذا الحديث لأحد إلا لابنه، وهذا ابنه لم يحكي الحديث لأحد إلا لك. يعني بعد هذه الجيلين يخرج هذا الحديث الذي لم يسمع به أحد. فكل العلماء الحديث يعني عرفوا أنه كذاب، وخاصة أن هذه الأحاديث محتواها لا يوجد ولا يوجد في الإسلام. فهذا واضع الحديث هو الذي وضع حديثا آخر: من حج البيت ولم يزرني فقد جفاني.
انظروا، هذا محمد بن النعمان بن الشبل هو الذي صنع وكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عن أبيه عن جده عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج البيت ولم يزرني فقد جفاني. انظروا، كذب ووضع هذا الحديث. حتى لماذا هذا الحديث؟ حتى يكون أصل لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. أمرنا بزيارة المسجد الحرام والمسجد النبوي، ولما تزور المسجد النبوي طبعا قبر النبي صلى الله عليه وسلم هناك، تزوره وتسلم عليه، والبقيع كذلك، وأحد والمسجد قباء وغيرها، فنزورهم. ولكن الأصل السفر لزيارة مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن هذا الحديث: من حج البيت ولم يزرني، يعني قبري، فقد جفاني. انظر، حتى يجعل أصل أنك تذهب الآن ليس لزيارة مسجد النبي ولكن قبر النبي. موضوع، حديث موضوع، حتى يجعل أصل في الإسلام لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. ومن هناك يستنبط زيارة قبر الأولياء والصالحين تبركا بهم واستفادة منهم. ثم هذا النفس الإنسان محمد ابن النعمان ابن الشبل هو الذي يقول: كنت مرة عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء أعرابي وربط بعيره خارج المسجد، ودخل وصلى ركعتين، وتوجه إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، وقرأ الشعر في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: يا الله توسلت إليك وبنبيك كذا كذا كذا، طلب حاجته ثم خرج. قال محمد بن النعمان بن شبل: فأخذتني سنة من النوم، فجاءني النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وقال لي: الحق بالأعرابي وأخبره أن حاجته قد قضيت. يعني هذا الذي يضع الأحاديث ويكذب ويخلق الأحاديث، هل يعني يوثق في منامه بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ أبدا، كذاب. فهو يقول هذه القصة التي لم يشهدها إلا هو، وأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. لماذا هذه القصة؟ لأن ذلك الأعرابي جاء من باديته، يعني من خارج المدينة، إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم قصدا، حتى يطلب الله ببركة النبي صلى الله عليه وسلم، فقضيت حاجته. يعني هذه القصة المكذوبة، وتجدونها إخواني يعني في مواضع إنترنت للصوفية، يستدلون بهذه القصة على التبرك بقبور الأولياء. يعني هذا الكلام كله إخواني حتى أقول لكم ليس في الإسلام أصل لزيارة قبور الأولياء. تزار القبور للتذكر بالموت، أو تزور أقاربك وتترحم عليهم، لا بأس. أما أن تعتقد أن ذهابك لهذا القبر، قبر الولي أو الذي يعتقد الناس أنه ولي، أن فيه فائدة لك وبركة واستجابة لدعائك وحصول شيء لك، هذا لا يوجد في الإسلام. لا يوجد في الإسلام. فأقول يعني أرجع إلى هذه القصة في تونس، وأقول لهذا الذي يخبرني أنه يذهب لقبر الولي فقط ليقرأ له الفاتحة ويطلب الله حاجته، ولكن لماذا؟ ما الفرق؟ لماذا لا تجلس في بيتك وتفعل هذه الأمور؟ لأنك تعتقد أن ذهابك وحضورك عند القبر سيدعم يعني دعاءك ويجعله مستجابا، أو أن ذلك المكان فيه بركة، ومن حضر ذلك المكان بنية قضاء حوائجه فستقضى. وإخواني يعني ماذا يقع في ذلك المكان؟ أن الناس، أكثر الناس يدعون الولي يعني مباشرة، يقومون بالشرك الواضح الذي ليس فيه نقاش، أنهم يطلبون من الولي قضاء حوائجهم، احتاج الأولاد، احتاج الزواج، أنام، ويشكون إليه كما يشكون إلى الله. فهذا الشرك يجعل الشياطين تحضر. والشياطين إخواني كيف تعين الناس لقضاء حوائجهم؟ مثلا امرأة ليس لها أولاد
لا تلد طالت السنوات في الزواج وهي لم تلد، فهي مسحورة. يعني كثيرا من الأحيان عندها السحر وجن يمنعها من الولادة. فأولئك الشياطين الذين عند القبر سيزيلون الجن الذي عندها فتحمل وتلد وتعتقد أن الولي هو الذي فرج عنها. فهكذا يقضون بعض حوائج الناس. وسنعود لهذا الموضوع إن شاء الله، كيف تقضى الحوائج بالشرك. فلهذا تتكرر هذه الأحداث. وهذه الأحداث إخواني تقع عند النصارى، فعندهم أماكن معروفة للحج ويشفى فيها المرضى وتقضى فيها الحوائج، وعندهم شواهد من التاريخ أن من كان مريضا أو مشلولا أو كذا وكذا وذهب هناك ودعا عيسى عليه السلام أو دعا الولي. لأن عند النصارى يدعون الأولياء، يعني هذا من عقيدتهم أن كل هؤلاء الولي سيدي فلان وسيدي فلان يدعونهم ويطلبون حوائجهم منهم عادي. وحتى عند المشركين، يعني أنا الآن في إفريقيا الناس يعبدون الأوثان، كبار الملوك الذين كانوا وثنيين وكبار السحرة يذهبون إلى قبورهم، ونفس الشيء، لأن نفس الشياطين تعمل نفس الموضوع في كل مكان. تعمل نفس الموضوع في كل مكان، فيشتهر المكان بشفاء المرضى وبقضاء الحوائج. فالإنسان الذي يذهب اعتقادا في بركة ذلك المكان هو يعتقد في قوة الشياطين الذين هناك، وهذا هو الخطأ. رأيتم إخواني؟ يعني حتى الذي يذهب ليس حتى يطلب من الولي، ولكنه يعتقد بركة ذلك المكان، فستقضى حاجته، يعني حاجته أقرب يعني للاستجابة وللقضاء إذا ذهب لهذا المكان. فهذا كذلك دخل في الشرك، دخل قليلا في الشرك، ولكنه دخل في الشرك اعتقادا في فائدة ذلك المكان. وما فائدة ذلك المكان إلا من أجل الشرك والكفر الذي يقوم به الناس، أغلب الناس، بطلبهم من ذلك الميت أن تقضى حاجتهم. ومؤخرا كنا في مكان هنا في غانا، وعندهم حجر يسمونه الحجر الروحاني. فقالوا هذا الحجر لما كان الإنجليز يعني يستعمرونهم هنا وأرادوا أن يعملوا الطريق، فأزالوا الحجر من الطريق، ومن الغد رجع إلى الطريق، وهكذا 3 أيام والحجر، فتركوا ذلك الطريق. فهذا الرجل الكبير الذي يبين لنا فقال هذا حجر جاء نصر من الله حتى يعيننا على الإنجليز، ونحن نمنع أن يذبح أحد هناك، والحجر ليس شيء، ولكن الذي هو معروف ومشهود عندنا أن من جاء هنا ليطلب من الله أن تقضى حاجته فستقضى حاجته. يعني نفى أنواع الشرك، أن هذا الحجر لا ينفع، وأنه لا نذبح عنده، ولكن فقط الذي حضر هنا فالله سيقضي حاجته. رأيته؟ يعني يعتقد بركة المكان، والمكان ليس فيه بركة. ونحن لما أحضرنا الجن فقالوا هذا الحجر كان في مكان أن يعني يتصل فيه الجن مع البشر، يعمل فيه السحرة طقوسهم، فيكون نقطة اتصال بين السحرة والجن والشياطين. فالشياطين هم الذين رجعوا ذلك الحجر حتى يحافظوا على مكانهم، فاعتقد الناس أنها بركة من الله. فهذا النوع يعني الخامس من الشرك، الذهاب إلى قبور الأولياء لدعائهم، أو كما أضفت إلى هذا الذهاب إلى قبور الأولياء للتبرك بالمكان، يعني حتى تذهب إلى قبر لتطلب من الله يعني رجاء واعتقادا أن هنا طلبك سيحقق وسيستجاب. نسأل الله تعالى أن يعيننا، وسنواصل إن شاء الله هذه الحلقات. ما زال الكلام عن الشرك قبل أن نواصل في موضوع الرقية بنفسها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.